ديتي الباك، الف مبروك. وشنو هو التخصص اللي درتيه؟ على حسب التخصص اللي درتيه ممكن اني نساعدك. اليوم جيت نعلن لكم على la formation تاعي تاع la terminologie médicale. نحكي لكم حكاية ولا نظرية تبان في الظاهر تاعها محزنه، بصح هي on va tirer منها une conclusion. النظرية هذه واش تقول؟ تقول انه 90% من واش كاين في العالم تاعنا وفي هذا الوقت، bien sûr في عالم الانترنت، c'est du n'importe quoi. ما عندها حوايج للترفيه فقط، ماشي حوايج مهمين 100%. مانيش حابة نحبطكم، بصح راني حبتكم تكونوا من بين 10%.